سألت نفسك ليش كل أفلام نهاية العالم ينجو بيها البطل الأمريكي وبس؟ وليش الكارثة تصير بكل مكان بس هو اللي عنده الخطة والسلاح والمروحية الأخيرة؟ نتفليكس ما تسولف عن نهاية العالم، هي دا تحضر إلها أصلا وتعلمك تتعود على الدمار والأزمات ويعودك إنك عاد تموت بس هو اللي يعيش. وكل مسلسل أو فيلم عن نهاية العالم هو بداية التطبيع مع فكرة إنك الضعيف وهو القوي، ويخلوك تتخيل يوم القيامة بس بدون حساب وبدون عدل وبدون إله، وإذا كل شيء انتهى هم يبدون من جديد وأنت تصير المشهد الأول بالذاكرة.